بص انا عامله لك رسمه بس انت لازم. في طيب مين؟ مفيش. غمض عينك بس عشان اوريها لك. اشمعنى يعني اغمض عيني؟ غمض عينك بس عشان يعني هي مفاجاه فما ينفعش تشوفها. يعني لازم انا اغمض عيني؟ ايوه يلا انا افقعهم. ايه؟ افقعهم. ايه دول؟ عيني. غمض وانا اللي هغمض لك عينك. بس اوعى تضربيني بالقلم ولا اي حاجه من الكلام ده يا ابني اضربك بالقلم ايه؟ يلا غمض يعني؟ ايوه كمان؟ متاكده؟ ماشي اهو. متاكد ان انت مش شايف؟ متاكد. لا طب بص انا هحط انا اللي هغمي لك عينك. ايه ده؟ انت متاكده ان دي ايدي؟ ايوه ايدي يا ابني، امال ايد مين؟ ده اكيد دي ايد مصارع، دي مش ايدك اكيد. دي ايد مصارع ايه ده؟ وبعدين سيبك من ايدي دلوقتي. تلعبها عقله؟ عقله ايه يا ابني؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ ما اكيد دي مش ايدك دي يا ابني ركز دلوقتي في المفاجاه اللي انا عاملاها لك والرسمه. انا اهو مركز اهو. معلش بس طولت عليك وانا حاطه ايدي. لا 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 عادي، خليكي لاخر اليوم، انا ممكن اخد اجازه طول الشهر يعني ما عنديش ايه؟ يا احلام العصر. شعرك حلو قوي على فكره. ايه ده بجد؟ اه والله. بستعمل كريمات الدنيا. بجد والله. اه والله. ايوه انا قلت برضه الشعر ده لازم يبقى تستخدم ليه حاجات كتير. ده انا صارف عليه مال عمري. مال عمرك كله صرف في شعرك؟ اه. طيب فيه. طيب خلاص مستعد طيب عشان تشوف المفاجاه؟ انا مستعد والله، انا عيني نملت بجد. اه والله يا رب ما تعبيش ولا تاني. ماشي بس ما تفتحش، انا اللي هفتح عينك. والله مغمض. ماشي مغمض اهو. ايه طيب؟ بتعملوا ايه؟ بنعمل حاجه. افتح؟ ايوه. افتح؟ ايوه يا ابني فتح. ايه ده؟ انا شايفه زي والله بجد. كنت متوقع مين يحط ايده؟ ده اكيد ايدك انت. ايه ده؟ ما اكيد ده ايد مصارع دي. كنت متوقع ايد مين بس؟ ما انا قلت ايه الايد دي؟ الصوت ده مع الايد دي مش هتيجي. اكيد دي مش ايدي. ازاي دي قد وشك؟ اه فعلا والله انا قلت ايه الايد دي مع الصوت، سبحان الله فرق قدرات. بجد فرق قدرات. فرحان بشعرك انت بتقول عبد الكريم. جاي تشوفها؟ جاهز. ايه رايك؟ الله. ايه ده؟ جورج سيدهم ده ولا مين؟ جورج سيدهم ده يلبسوه. بس ليه انا مش بضحك؟ ليه؟ ليه انا مش بضحك؟ انت اللي قاعد مكشر، احنا مالنا انا مالي. ماسك الكاميرا. ايه ده؟ بتصور؟ كمان بقالنا ساعتين بنصور، انت يا ابني شاربيه. احنا بنصور من 40 سنه والله بجد. بس بجد الصوره دي فاخر من الاخر. بجد والله؟ والله بجد. الجمل جابنا هنا النهارده. طب انت فرحان بيه ولا طيب؟ بصراحه ده تذكار جميل قوي. والله بجد. فرحناك يعني اهم حاجه؟ والله فرحتوني جدا. طبعا انت كان نفسك تكون هي اللي حاطه ايدك مش انا طبعا. يا ريت والله. ممكن نعيد ما انا اللي هحط برضه.